اشنو هذا المرض اسم الله يابا؟ شوف. ياكل بالجسم. شوفني ايدك، شوفني ايدك. شوف ايدي. يابا ابوي، ايش ردت مني؟ ايش ردت مني؟ انا ردت من عندك بلاي. ايه، ابوي راح يجيك من عندي. مبلغ مادي. ابوي راح يجيك من عندي بلاي وتليفون ومبلغ مادي والشلة هاي وهاي بعد. غير شي الله تريد؟ يحفظك عمي، الله يحفظك. لا والله اريد سلامتك يا عمي. راح يصلك بلاي مرتب جديد بالكرتون، ويصلك موبايل، ويصلك مبلغ مادي. بعد شكو ببالك؟ سلامتك يا عمي. هاي الله فرحتك يحفظك. تسوى والله ما اريد سلامتك. تسوى الدنيا عندي. هاي الفرحة مالك، هاي الضحكة مالك. حبيبي انت بطل. عمي. انت بطل، انت بطل وشجاع. هاي الضحكة مالك تسوى عندي كل الفلوس. حبيبي عمي، والله ما تقصر. بعد ايش تريد ابويا؟ ما هاي منو اللي حيحكي معاك؟ منو؟ اريد الوالدة. الوالدة هم لها موبايل، يعني صار لك موبايلين وبلاي ومبلغ مادي. الله يفرحك. تاخذ علاجات؟ تاخذ علاجات؟ الله يخليك. لا، هو هذا ما له علاج. ابد ما له علاج؟ اي، يعني بس فقط مرطب، امي تشتري لي مرطبات للجسم عمود لا يبقى يزلغ هواي. ايدينك اثنينهم هيجي؟ ايدينك اثنينهم؟ اي، هاي الثانية. يعني جسمي كله، مو بس ايدي، يعني جسمي كله حتى حقي جوا. ولا ابويا اسم الله عليك، ولا ابويا والله لو تريد عيوني يعطيك، قسما بالله. لو علاجك اكو علاج انا اتكفل بعلاجك، اذا اكو علاج يروح هذا الشيء انا اتكفل بعلاجك والله العظيم. سلم لي على والدتك وقل لها ايش تحتاجون عيوني لكم. الله يحفظك، الله يفرحك مثل ما فرحتني. افرحك ابويا غصبا ما عني. بس امي جاي تبكي. لا ابويا، لا تبكي، امك امي والله يحفظك وعيوني لك. الله يخليك، الله يحفظك، الله يرحمك، الله يحفظك، الله يعطيك صحة وعافية. ولا ابويا من عمري لعمرك ومن صحتي لصحتك. يا حبيبي عمي. ان شاء الله ما تشوف مكروه ابويا.